السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ اهلا بكم في قناتي. النهاردة ان شاء الله هنعمل كرة سادة، يعني الكرة الطرية. يعني دي طريقة ناجحة جدا، يعني طريقة ممتازة. يعني افضل طريقة ان انت افضل طريقة تعملي بيها الجرس السادة، يعني طرية وناعمة. ولو فضلت معاكي يومين واتنين وتلاتة، يعني في علبة برا التلاجة تلاقيها زي ما هي طرية، مش هتنشف منك خالص. يعني طريقة ناجحة جدا ومقادير مظبوطة. يعني دي طريقة أصلية، يعني أفضل طريقة ممكن تعملي بيها. يا ريت تتبعي الفيديو للآخر عشان تعرفي طريقة صح. أول حاجة نبدأ بسم الله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. دي نص كوباية مية دافية. بعد كده نحط معلقتين كبار خميرة، يعني خميرة فورية. احطي معلقتين كبار او تحطي كيسين. الاكياس اللي صغيرة دي ممكن تحطي كيسين او تحطي معلقتين كبار. دي معلقة كبيرة سكر بس، ونص كوباية مية دافية. وبعد كده نقلبوهم كده عشان نختبروا الخميرة الاول لما تكون الخميرة بايظة. بعدين نغطيها، يعني نغطيها 5 دقايق كده عشان خاطر نختبروا الخميرة نشوفها ناجحة ولا بايظة. فهي الخميرة يعني ناجحة كده. لو هي مش ناجحة مش هتعمل معاك الرغوة دي ومش هتخمر، يعني هتلاقيها مش عاملة الفقاعات دي. فما ماشي معاكي كده تبقى مش الخميرة وحشة. بعد كده نضيف دول 4 معالق كبار سكر. يعني سكر احنا ضفنا معلقة في الاول مع الخميرة، ودول 4 معالق، يعني كمية السكر على بعضها 5 معالق بس. وبعدين نقلبوا فيهم كده لحد ما يدوبوا. نقلبوا في السكر لحد ما يدوب مع المي. بعد كده نضيف دي نص كوباية لبن، يعني نص كوباية لبن دافية او بدرجة حرارة المطبخ. برضو دي كوباية زبادي، يعني كوباية مليانة زبادي بدرجة حرارة المطبخ، ما تكونش من التلاجة. ودي دي قشطة. دي وش اللبن، يعني دي يعتبر نص كوباية. يعني نص كوباية قشطة وش اللبن. يعني هي دي بتديلك نعومة للجرس، يعني بتدي نعومة وطراوة. يعني الزبادي وش اللبن ده مهم، هو بيدي طعم وطراوة للجرس. نص كوباية. ودي نص كوباية سمنة. دي نص كوباية سمنة بلدي او اي نوع سمنة. ودي نص كوباية زيت. نص كوباية سمنة ونص كوباية زيت. الزيت ما خلوا معلقتين كده كبار، نقفلوا بيهم الخميرة نقفلوا بيهم العجينة في الاخر. يعني خلوا معلقتين كبار كده في الاخر نقفل بيهم العجينة. دي معلقة صغيرة ملح، يعني احط معلقة صغيرة ملح. ودي معلقة صغيرة بيكنج باودر، يعني بيكنج باودر، يعني معلقة صغيرة يعني تديلك هشاشة للجرس، ما تخليهاش يعني معلقة البيكنج باودر دي مهمة، ليه؟ بتديها هشاشة كده، ما تبقاش مكتومة، بتخليها خفيفة، ما بتبقاش تقيلة معاكي. يعني بتبقى اللقمة كده خفيفة وهيشة كده، ما تبقاش تقيلة. ده كيلو دقيق، يعني دول 8 كوبايات دقيق. يعني عيرتهم بالكوباية المعيارية دي. دول 8 كوبايات. 8 كوبايات دقيق يعني هما كيلو. يعني انا نخلتهم الاول، يعني نخلتهم الاول وبعدين نبدأ نعجن العجينة. مش هتملكي، يعني مش هتملكي ولا حاجة. بعد كده نعجن نلم العجينة لم، يعني هي هتتعجن معانا بسرعة. مش هتاخد وقت لان هي مش هتملكي فيها، هي يا دوبك هتلميها لم كده. ان الجرس ما بتعوز انك تملكي العجينة وكده، هي لم بس. بعد كده في الاخر نحطوا دول معلقتين الزيت اللي احنا شلناهم في الاول، يعني نختم بيهم العجينة في الاخر.
بس نعجن فيهم كده لحد ايه ما يتشربوا في العجين. يعني العجينة ملهاش عرق. بعد كده ايه نغطيها بكيس كده ونسيبها ساعة تخمر. يعني عجينة الجرس ملهاش عرق، نسيبها ايه ساعة تخمر. يعني ممكن تدفي الفرن دقيقتين 3، تدفي الفرن كده وتقفليها وحطيها جواها فتاخد ساعة وتخمر. بس لما تكوني في الشتاء مثلا تدفي الفرن 5 دقايق كده وتيجي في الفرن تهدى وبعدين تحطيها فيها. اما في الصيف حطيها في الفرن كده وخلاص. بس هنا ندهن صينية. الصينية ندهنها لازم بزيت، يعني زيت خفيف مش كتير، عشان ايه ما تستوي ما تلسكش في الصينية. هنا برضو نقطة زيت كده تبلي بيها ايدك. يعني بلي ايدك، يعني تحط في ايدك نقطة زيت كده عشان ايه تشكل العجينة كده. مثلا نفردها ونلمها كده من النواحي كلها، نعلمها كده من كل الجهات. بس بعد كده ندوس عليها. يعني الطريقة دي يعني ممتازة جدا، طريقة ناجحة يعني وطعمها يعني مظبوطة، يعني سكر وسمنة وزيت كله مظبوطة يعني. بس ممكن القطعة حسب ما انت عايزة تعمليها كبيرة ماشي، عايزة تعمليها صغيرة تعمليها وسط. بس كده. بس بعد كده نسيبها لحد ما تخمر كده. يعني اهم حاجة ما تدخلهاش الفرن غير لما تخمر. يعني ما تدخلهاش الفرن ناقصة خمر. لازم يعني تخمر في المعقول، يعني ما تخليهاش تخمر خالص يعني، ولا تبقاش ناقصة خمر. يعني تخمر في المطلوب يعني. بس بقى يعني بعد ما تقطع الصينية كده وترتاح، ممكن تعدي عليها على السريع تسويها مسوية بيدك، تكون ارتاحت العجينة في ايدك هتبقى العجينة شدة. ما تفتح الصينية هتبقى ايه ارتاحت كده، فتدوس عليها تسويها بسرعة يعني. يعني كل صينية تقطعيها وبعدين تدوري عليها تاني مرة تسوية بسرعة، تسويها كده بيديكي بسرعة. هتبقى مرتاحة فتلاقيها ايه سالكة تحت ايدك. بس وبعد كده نسيبها تخمر. يعني نقطع كل الكمية، يعني نقطع كل الكمية وخمر. نبدأ نرص أول صينية بدأنا بيها. وطبعا نسخن الفرن على درجة حرارة 200، يعني التسوية على درجة حرارة 200، الفرن العادية على درجة حرارة متوسطة. يعني نخلوها نار متوسطة هادية شوية من تحت، متوسطة أعلى شوية من فوق. يعني انت بتعمل في الفرن العادية، يعني بعد ما تسخن الفرن كله هديها من تحت وخليها نار متوسطة من فوق، يعني تخلي فوق أعلى شوية من تحت. أما في الفرن اللي هي الكهرباء، الكهرباء دي تخليها على درجة حرارة 200، يعني تسوي على درجة حرارة 200. لو انت سويتيها على درجة 180 هتنشف. خليها على درجة حرارة 200. بس يا رب الفيديو يعجبكم. شكرا على المشاهدة. يعني الطريقة مش عايزة كلام، بصراحة ممتازة. لو جربتيها هتعجبك.